تحياتي. الفيديو ده مهم جدا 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 لكل متابعين القناة وكل الناس اللي اتفرجت عندي على الفيديو اللي كنت بتكلم فيه عن تجربتي مع التدخين والفيب والايكوس. ده الايكوس وده جهاز جلو، كنت جايبه وعملت له فتح علبة وكنت هعمل له فيديو برضو، ولكن ما استاهلش خالص ان انا اعمل له فيديو لانه جهاز سيء جدا يعني، فمش هنشغل بالنا بيه، مش هنفكر فيه يعني. دي سجارته سجارة سيئة جدا جدا جدا. كلامنا كله النهارده هيكون عن الايكوس واللي حصل معاه وتجربتي معاه بعد استعمال 6 شهور. انا بعد ما نزلت الفيديو دوت الاكثر مشاهده على قناتي. الفيديو ده في ناس شافت الفيديو قبل ما تروح تشتري، وانا كنت بشكر فيه لان وقتها كان الايكوس جميل جدا وكان حلو جدا وكان عاجبني جدا وكان محسسني انه احسن خالص من السجاير، ولكن اللي هنشوفه في اللي جاي هيبين لك يعني ايه ايكوس. ورجعت لكم تاني مع الايكوس ومع تجربتي معاه استعمال 6 شهور، وكنت منزل فيديو ليه زي ما قلنا، والفيديو ده جاي عليه تعليقات. جه الاستاذ فارس كان معلق تعليق كبير جدا وعن اضراره واللي حصل له من استعماله 3 شهور، وهو الرهاب الاجتماعي لو هو عنده امكانيه لكده، وتسارع ضربات القلب وارتفاع ضغط الدم ونشفان الحلق ونشفان الريق. ودي كانت من الحاجات برضو الرخمه قوي فيه، ولكن مش مشكله، انا كنت لما بشربه كنت ببقى جنبي كوبايه شاي كوبايه اي حاجه، فمش مشكله حكايه نشفان الحلق ونشفان الريق. ولكن المشكله كلها عندي في حكايه تسارع ضربات القلب والضغط. طيب ايه اللي يجيب لنا ضغط؟ انا كنت الاول زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات عن الايكوس ان انا كنت بستخدم بودات اللي هي الفيب او الفيبنج، واستخدمت الفري بيز اللي هو النيكوتين العادي، ثم دخلت على مرحلة السالت النيكوتين في البودات عشان تديك اكبر نسبة اشباع من النيكوتين، وكانت فعلا بتخليني بشرب سجاير وبتدي لي نسبة اشباع قوية جدا، ولكن رفعت لي الضغط. فبعد ما رحت وعملت تحاليل واشاعات وكشوفات وكلام زي كده طبعا بطلته والضغط ظبط، وبطلت كمان الدواء لان كان الضغط مؤقت بسبب البودات. راحت الايام وجت الايام وقلت لا لازم بقى نبطل سجاير ونشرب ده الايكوس. الايكوس دلوقتي بيعملوا اعلانات عليه جوه علب السجاير، وطبعا بيديك رساله من خلال موظف المبيعات اللي موجود في اون ذا ران والاماكن ديت ان ده بتاع ولاد الناس، حتى بيكلمك ببعض المصطلحات الانجليزي اللي تحسسك انك يعني ده بتاع الناس اللي هم الاجانب، التعليم الغالي. في حين ان هي حاجه مستفزه جدا ان واحد مصري بيكلم واحد مصري على ارض مصر جوه مصر اللي بيتكلم لغه عربيه بيكلمه وبيحط مصطلحات باللغه الانجليزيه. حاجه غريبه جدا، حاجه غير مستساغه. حتى لو انا خريج مدارس انجليزيه ما تكلمنيش كده، لان انا مصري، لوني اسمر، عينيا بني غامق، شعري اسود، مصري على ارض مصر، كلمني بالعربي. اي مكان، هي حاجه مستفزه عشان كده جبت سيرتها يعني. ولكن المهم جدا اللي انا عايز اقوله لكم النهارده ان هو بيديك ايحاء بان ده بتاع ولاد الناس، وانا قلت كده بالفعل في الفيديو بتاعه. ده بتاع ولاد الناس، تطلع كده تفتح كده تروح ساحب كده تروح حاطط السيجاره كده باشا، تروح تشربها بقى في البيت في الغيط، اصل دي اقل ضررا وهي ولا اقل ضررا ولا حاجه. اللي حصل معايا ان انا حصل لي تسارع لضربات القلب، تبقى نايم والجو رايق واعصابك هاديه والدنيا جميله وقلبك ليه كانك بتجري. ماشي، راحت الايام وجت الايام وانا بشرب منه جميل، انا بشرب منه على السرير، لازم سيجاره كده على السرير قبل ما انام. والصداع ابتدى يجي لي، ابتديت اروح اكشف واعمل رسم قلب وطلع ان انا عندي الضغط وهتاخد له دواء. وعندك الضغط، عندك الضغط لما الضغط تلاقيه قل خالص عن المعدل الطبيعي يبقى انت ما كانش عندك الضغط، يبقى كان عندك الضغط ايه؟
مؤقت؟ لا ما طلعش مؤقت. طيب ابتديت ابحث وادور على القصه، لان انا ما لقيتش ولا موقع لا عربي ولا اجنبي كاتب ايه مكونات سيجاره الهيتس. هو كل الفكره ان هم حاطين لك جهاز كده بيوريك ان السيجاره بتاعت الهيتس دي ما بتطلعش دخان غامق يسمر او يغمق الرئه، والسيجاره العاديه التقليديه اللي هي بتاعت نفس الشركه بتطلع دخان غامق بيسمر الرئه او بيغمق الرئه. تمام. فبيقول لك ان سيجاره الهيتس دي اجمل، السيجاره دي حلوه، السيجاره دي جميله، وهي ولا جميله ولا حاجه. عملت تجارب كتير، يعني طلعت سيجاره لان انا مش عارف، انا عايز اعرف مكونات السيجاره ايه اللي محطوط في التبغ اللي بيخلي التبغ يطلع دخان. مفيش تبغ يا جماعه بيوصل لحد درجه 300 بيطلع دخان. هات اي سيجاره تقليديه ووصل درجه الحراره بتاعتها لل 300 400 مش هتطلع دخان يا جماعه، احنا بيضحك علينا. اللي بيطلع دخان عند فوق 180 درجة أو فوق 150 درجة هو الجليسرين والبروبلين اللي موجود في الفيب. طيب هو عايز يكمل الطبخة، فيكمل الطبخة بإيه؟ بإن يبقى فيه عيدان كده واقفة اللي هي تديك التبغ وتديك طعم التبغ، فاحنا ننقع التبغ في بروبلين وجليسرين فيروح مدين إحساس وطعم التبغ. طيب احنا الناقص بيكمل، نكمله بإيه؟ بالسولت نيكوتين. ليه؟ علشان لما تشرب سيجارة من الهيتس يديك إشباع للنيكوتين اللي انت محتاجه جسمك، وده اللي كان بيحصل بالفعل. طيب تعالوا نجرب كده، نطلع سيجاره نحطها يوم بره العلبه ونخلي العلبه زي ما هي، ونسخن السيجاره اللي طلعناها بره العلبه، هتطلع دخان قليل. ونشرب سيجاره من العلبه هتلاقي الدخان بتاعها كتير. اذا لما اتحطت بره العلبه الدخان قل. ليه؟ لو انا جبت دلوقتي سيجاره ميريت وحطيتها بره العلبه يوم، وحطيت السيجاره الميريت وطلعت سيجاره ميريت من العلبه وشربت دي وشربت دي، هيطلعوا نفس الدخان. اذا ايه اللي بيحصل؟ بيحصل عمليه تبخير للجليسرين والبروبلين اللي موجوده في السيجاره فبتقل، فلما تيجي تسخن عليها ما بتطلعش الدخان اللي انت متوقعه ومستنيه. يبقى كده مليون في المية السيجاره بتاعت الهيتس جواها بروبلين وجليسرين عشان يطلعوا دخان، والدخان ده منقوع في العيدان التبغ اللي موجود، عشان كده بيديك طعم التبغ. طب النيكوتين ايه؟ ايه النيكوتين يا جماعه اللي بيوصل للمخ بسرعه جدا جدا جدا؟ هو السولت نيكوتين، النيكوتين الملحي. فحاطين فيه نيكوتين الملحي. النيكوتين الملحي ده اول عرض من اعراضه والابحاث اللي اتعملت عليه اللي قريت اغلبها، تمام، بيعمل تسارع في ضربات القلب مع الجليسرين، لان الجليسرين لوحده بيعمل تسارع في ضربات القلب، وبيسبب الضغط. في ناس ما حصلهاش كده، طيب ماشي خلاص اوكي، بس في ناس كتير حصل لها كده. الاستاذ فارس، الاستاذه لبنى، الناس اللي شافوا الفيديوهات بتاعتي، حد تاني اسمه ان منصور، تمام، ناس كتير معلقه جد كتير، تمام، قالت كده. فانا حصل لي كده، عملت تحاليل ورسم قلب ودكاتره، عندي ضغط، باخد اوكسفورج 5/10 للضغط، خلاص عندي الضغط وثابت عليه وماشي عليه. فيبقى دي بتسبب الضغط. انا مش بعمم ومش بقول لك وحشه وما تشتريهاش او الشركه مثلا مضايقاني، فلا لا، دي الشركه منجهاني. ده انا يعني اتصلت جبت حاجات ببلاش من الشركه كتير، ف لان الكود بتاعي استخدمته وكده. لا، مفيش اي علاقه بيني وبين الشركه، ولكن كل اللي انا بطلبه منك بكل بساطه، لان انتوا بصيتوا على الفيديو بتاعي واشتريتوا بعديه المنتج، بكل بساطه حضرتك بعد اذنك بتستخدم او بتستخدم بوت او بتستخدم فيب، قيس الضغط كل اسبوع. هتخسر حاجه؟ مش هتخسر حاجه. قيس الضغط، لو لقيت ضغطك عالي امشي في الاجراءات المتبعه، تروح لدكتور بقى وتعمل تحاليل وتشوف الغدد عندك اخبارها ايه، وتشوف الكوليسترول في الدم اخباره ايه. مش هتلاقي عندك اي حاجه من الكلام ده. هتلاقي الكوليسترول بتاعك حلو جدا، هتلاقي الغدد زي اللوز، هتلاقي الكلى وظائف الكلى عسل. امال ايه؟ سلط نيكوتين والله. وده انا بقسم لكم ان ده فيه سلط نيكوتين.
النيكوتين الملحي، وفي جليسرين وبروبلين، لان مفيش حاجه بتعمل المشكله ديت كلها الا الحاجات ديت. نصيحتي ليكم لو عايزين تستخدموا الجهاز ده، نصيحتي ليكم ما تستخدموش الجهاز ده. الجهاز ده اسوأ من السجاير. نصيحتي ليكم لو بتستخدموا الجهاز ده ومستمرين عليه، وطبعا الاجسام مختلفه عن بعضيها، في جسم بيتاثر بدواء وجسم تاني ما بيتاثرش بدواء، راجع الضغط بتاعك كل فتره. اتمنى لكم كل صحه وعافيه، كل سنه وانتم طيبين. يا ريت اي حد كمل الفيديو للاخر، يا ريت يعمل اشتراك ويتابع فيديوهاتي، لان فيديوهاتي هيبقى فيها كلها الصراحه وفيها كلها الخلاصه بتاع كل حاجه احنا جربناها وكل حاجه احنا استعملناها. تحياتي ليكم وكل سنه وانتم طيبين.